الو مرحبا، معك ريبانزل، تفضل. اها، عندكم بنية تريد تصير مثلي؟ ما عندي اي مشكلة. okay، الخطوات: لازم تمشط شعرها يوميا، تخلي الماما تمشط شعرها ما تبكي، وتغسل شعرها بالشامبو ما تبكي همينة، ولازم همينة نظافة هدومها تصير حلوة، وترتب غرفتها، تشرب حليب، وتسمع كلام الماما، وتصير رابنزل. ايه، اهم شي تغسل سنونها بالمعجون والفرشاة، وتمشط شعرها كلش زين يوميا، وتروح للمدرسة وتدرس زين، تصير شطورة لأن رابنزل شطورة، ولازم تسمع كلمة ماما وبابا وتصير أحلى رابنزل. okay، أنا رابنزل أسلم عليها وأقول لها أنا أحبك وراح تصيرين مثلي، أوعدك. okay، مع السلامة.